السلام عليكم. الناس اللي ما كيعرفونيش، انا اسامه الحارثي، والهدف من الفيديوهات ديالي هو انني كنحاول انسبيري بنادم على بزاف د الحوايج اللي هما زوينين، مثلا سبورتس، فاشن، فود، على هيلثي لايف ستايل. اي حاجه اللي هي زوينه كنحاول بنادم نخلي بنادم انسبيري. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع ولا واحد توبيك اللي عميق بزاف وطويل، ولكن انا غنحاول نلخصو في غير في بعض النقاط باش ما يكونش فيديو طويل. غنهضروا على السيلف لاف ولا الحب ديال الذات. الحب ديال الذات، كنسمعوا بالحب ديال الذات بزاف، وبزاف ديال الناس عندهم فكره غلطه على الحب ديال الذات. كيقول لك مثلا الا درت شي حاجه لراسي راه كنتسمى راني كنبغي راسي، ولكن لا، الحب ديال الذات هو واحد ديلي براكتس، هو واحد الممارسه يوميه كتكون، وواحد الحوايج بزاف، هو مجموعه ديال الحوايج اللي كنتي كديرهم عاد كتسمى انك راه كتبغي راسك. والحب ديال الذات هو رحله، هو جورني، هو ماشي كنقولوا مثلا فقط الصباح شريت الحوايج شريت راسي شي حاجه راه كنسمى كنبغي راسي. لا، هو بزاف ديال الحوايج، هو رحله كتبقى مده طويله باش عاد كتبدل المايند سيت ديالك وعاد كتسمى انك كتبغي راسك. اول نقطه ولا اهم نقطه هو هما كلهم هاد النقط اللي غنهضر عليهم اليوم راه مهمين، ولكن اول نقطه هو السيلف كومباشن. ملي كنقولوا السيلف كومباشن كنقصد بها الرأفة الذاتيه، ولا نكون ظريف مع راسي. تعلم تسامح راسك. راه ماشي اي حاجه كنديروها راه كتكون صحيحه 100%. بعض المرات كنخطئوا، بعض المرات كنديروا شي زبله، ولكن خصنا نتعاملوا معها كانها خطا وكيتصحح. نعطي واحد المثال، مثلا كنتي كتوجد لشي امتحان وسقطتي فيه، حاول انك تسامح راسك، حاول انك تقول سقطت في هذا الامتحان ماشي مشكل، غادي نعاودو، غادي ننجح فيه. حاول ديما تكون انك ظريف مع راسك وتعطي راسك فرصه واحده اخرى. لحقاش راه من الغلط يتعلم الانسان، حنا كنغلطوا كنتعلموا باش عاد كنكبروا. يعني راه هذه هي الحياه، راه ماشي اي حاجه كنديروها كتكون 100% صحيحه، ولا اي حاجه كنديروها راه غتكون 100% ناجحه. يعني خصنا نحاولوا اننا نتسامحوا مع راسنا. حاجه واحده اخرى اللي هي نقطه مهمه، هي السيلف اكسبتانس ولا تقبل ديال الذات. التقبل ديال الذات، بزاف ديال الناس عندهم مشكله مع التقبل ديال الذات. الا ما تقبلتيش راسك راه ما كاينش اللي غيتقبلك. تقبل راسك هو الاول، عاد بنادم غادي يقدر يتقبلك. ملي كنقول هذا التقبل ديال الذات، راه حنا انسان، وي ار هيومن. الانسان بطبيعته راه مختلف على الانسان الاخر. ما يمكنش نكونوا بحال واحد اخر. حنا ما مصاوبينش بقالب ديال الحلوى نكونوا كنشبهوا لبعضياتنا. مثلا الكاركتير ولا الطريقه باش كنهضر ماشي هي باش كيهضر بها واحد اخر، ولا كيفاش انا دايره ماشي هو كيفاش داير واحد اخر. حنا مختلفين. كنتي غليظ، كنتي رقيق، كنتي سمر، كنتي بيض، المهم خاصك تعلم انك تقبل راسك وتاكسبتي راسك كيف ما انت. راه الاختلاف زوين، راه different is beautiful. خاصنا نتعلموا اننا نقبلوا راسنا بالايجابيات ولا بالسلبيات ديالنا. يعني كيف ما حنايا نقبلوا راسنا. بنادم بغى يقبلنا ما يقبلناش، هذاك شغل. المهم حنا خصنا نكونوا راضيين على راسنا وقابلين راسنا. نقطه واحده اخرى هي السيلف كير. السيلف كير، ملي كنقولوا السيلف كير ما كنهضرش فقط على السيلف كير اللي كيكون جسدي. خاص يكون سيلف كير اللي يكون روحي ويكون جسدي. ملي كنقول جسدي كنقصد به سير لاصال، لبس حوايج زوينين، دوش، تهلا في راسك، كل ماكله مزيانه. هذا كيتسمى سيلف كير اللي كيكون جسدي. دير سكين كير ديالك. وملي كنقولوا سيلف كير روحي، هو ان دير تهتم براسك روحيا ولا نفسيا. كنقولوا روحيا ونفسيا، دير داكشي اللي كيعجبك، دير براكتيس يور هوبيز، دير داكشي اللي كيعجبك. مثلا كيعجبك ترسم، كيعجبك تسمع الموسيقى، كيعجبك تلعب كره، كتفرحك كره، تلعب كره، تجلس حدا البحر، تامل في الطبيعه. هذا هو السيلف كير الروحي. السيلف كير الروحي حتى هو مهم وكيلعب دور في الحياه ديال بنادم. نقطه واحده اخرى اللي هي سيت هيلثي باوندريز، ولا دير ليميتس اللي كيكونوا هيلثي. شنو كنقصد دير ليميت اللي كيكونوا هيلثي؟ تعلم تقول لا. مثلا ملي كتكون ما تكونش عاجبك شي حاجه، قول لا، ما غاديش نديرها. نعطي مثال، مثلا الا كنتي مثلا بحال مثلا شي دري باغي يقرا، مثلا باغي يقرا الديزاين ولا باغي يقرا لا، المولين الدار ديالو كيبز عليه انه يدير الطب. لا، قول لهم لا، انا ما نقراش الطب، انا باغي ندير داكشي اللي غيعجبني. يعني بعض المرات خاصنا نقولوا لا وين اتس نيدد. ما خصناش نفكروا اننا نرضيو بنادم وما نرضيوش راسنا. يعني خصك تعلم ترفض ملي تكون محتاج انك ترفض. حاجه اخرى هو انك تبعد على الناس اللي هما توكسيك، الناس اللي هما كيعطيوك النيجاتيف انرجي ولا الطاقه السلبيه. تما بعد عليهم. اي واحد ما كيقولش لك كلمه زوينه اللي كيفرحك، ولا كيقول لك كلمه اللي خايبه كتضرك وكتبقى تفكر فيها، بعد منه. ما عندكش دير معاه علاقه ولا دير معاها علاقه. بعد على توكسيك بيبل، لحقاش حتى هما كيأثروا عليك.
واحده اخرى اللي هي positive affirmation. ملي كنقول هاد positive affirmation كنقصد بها سيلف توك، هضر مع راسك، هضر مع راسك. بزاف ديال الناس غادي نهضر مع راسي ملي حماق، لا، هضر مع راسك لحقاش it works مع المده غادي تعود عليها وغتجيك عادي. تهضر مع راسك، تمشي قدام المرايه ولا تشد الكاميرا ديال التليفون وغتبقى تهضر مع راسك، تكون راسك هضره زوينه. انا شخص واعر، انا شخص ما كاينش في حالي، انا واعر بزاف، انا سكيلز ديالي واعرين، انا بوغوس، ولا انا زوينه، ولا اي ديزيرف ذس، ولا انا اي ديزيرف لاف، ولا خاصني نكون انايا. عطي راسك الهضره تكون بوزيتيف. مع البراكتيس هاد الهضره هادي غتلعب لك وغتدخل لك في الدماغ ديالك. غتولي الا تبعتي هاد النقاط، هذا هو الحب ديال الذات. هادشي راه ماشي كديرو مره وصافي صافي كيسالي، لا، هذا راه براكتيس، ديلي براكتيس، يوميا، باش عاد كتسمع انك راك كتبغي راسك، باش عاد كتبدل المايند سيت ديالك، وعاد كتحس براسك انك فعلا كتبغي راسك. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون قصير وساعد ولا عاونت به شي شويه الناس اللي محتاجينه. و stay inspired و thank you for watching.